اسامحها، انتم كلكم مجرمين. يما ما سامعني فدوة. فيك حسوني؟ يما غلطة صارت هي، يما ما يا حبيبي، امك راح تموت والله. قبل من القهر. تردين اسامحك؟ يما تردين اسامحك؟ على شنو اسامحك؟ على هذا البوشي؟ على هذا اللي عاش وياي من الطفولة؟ ليش يما؟ يا اخي ضربك. ليش خربتي شبابك؟ يعني تموت ولا هيك خربت. 9 اشهر. يعني لو صايرة بيك هاي الشغلة كان ايش سويت؟ لا بك يما. اي طبعا الحكي سهل. لا مو سهل. ضربة تروح والله، ضربة تروح. يا محمد، يوميا يا بنت مرضى واقعة، ما يصير هيك، انا مو حمودي، انت تحكي هيك، انت ايش هامك؟ انت مضروب بوجهك؟ ما مضروب بوجهك حمودي، حقك ايش تحكي؟ حقكم كلكم تقولون سامحها وسامحها وحاكيها واي شيء يسوي، بس انا ما جاي اقدر، كل ما اباوع بالمراية، كل ما اقابل بشر، كل ما احكي يا بنيه وتقول شنو هذا اللي بوجهك؟ ليش؟ ليش؟ شنو ذنبي انا؟ شنو ذنبي عشت طفولتي لحد ما كبرت ولا عملية تجميل تصير لها، لا شيء تشوهت وانت تشوه من وراك، ليش هيك يمه؟ يما الهودة اكيد عصبية هاي يما. حسوني. ما اسامحك الى اخر يوم في حياتي. يمك لا تقول هيك، حسين يا محمد. ملاك، اقول شو، ما جايتك بموضوع واريد اعرفه، انا هذا الموضوع صار سنين انا وياه بس اريد اعرفه. اقول لك حسين ليش ما يسامح عمتي؟ شنو السبب؟ شنو اللي صاير وياه؟ فاطمة، رجاء تجيبين هالسؤال، انا ما اقدر اجاوب. لازم تجاوبيني، انا رجاء يعني اريد اعرف زوجي، ما اعرف ايش بيه يعني. ما أقدر. امه تتوسل 24 ساعة بيه، يعني حتى الله ما يرضاها، معقولة يعني هيك شيء ما يصير ترى. فاطمة، لا تسأليني، ما اقدر اجاوب، ما اقدر. لا عاد انا من منو اعرف؟ انا اريد اعرف زوجي ايش بيه، يوميا اشوف الحسرة بقلبه، حتى الله ما يرضاها، يعني انا اشوفه قبالي، يعني تدري شو يصير بي؟ الف موت اموت باليوم. انا ما اقدر والله، هم اهلي يذبحوني غير اذا احكي لك. لا ما حد يذبحك، انا اذا قلت لي انت ما احكي لاي احد، بس ما اعرف زوجي ايش بيه. فاطمة، ما اقدر، روحي من يمي رجاء، ما اقدر. شلون اروح من يمك؟ انت الوحيدة اللي تقدرين تحكي لي، انا اريد اعرف. اقول لك ما اقدر. شلون ما تقدرين؟ انا اريد اعرف زوجي شنو راح يصير وياه وشنو اللي صاير وياه. كافي فاطمة، ما اقدر احكي، ها هي ما اقدر. يعني قولوا لي وين اروح لعد؟ فاطمة، كافي تلحين، كافي، ما اقدر احكي، روحي. لكن لو فوقات تصيحين علي. ما اقدر اقول لك روحي. ما اقدر اشوف زوجي بهيك وضعية، بس ها هي انا اعرف شلون اتصرف. يما شو اسوي؟ يعني اتوسل بيه صار سنين، اقول له يما سامحني، ما جاي يسامحني. يعني هو قدر صار يا يما. رجال، احنا كنا قاعد نطلب على ابوي علي وانا علي وانت. بس نفسك انت تعبان، كافي يا يما كافي. والله العظيم. محمد، عمه بس قولوا لي ايش فيكم هيك عصبيين؟ وحسين شنو اللي صار وياه؟ ليش كل ما اسالكم ما حد يجاوبني؟ فاطمة، ما لك علاقة، روح طب وجاوب. يعني انا هم اريد اعرف، من حق اني ما زوجته. لك علاقة قلت لك. يعني اشوف عمتي ورشدي من هارين دار. جاوب فاطمة قلت لك. استغفر الله يا ربي، الله اكبر، زوجته ما تعرف عنه شيء، حرام عليكم. يما فدوه كافي. أني لازم يحكوا لي، يا ولا سئلة ما حد يجاوبني، شنو قابل أنا راعي خضرة هنا؟ يا ولا سئلة ما يجاوبني، يجي حسين لازم يقول لي، اليوم أنا أريد أعرف، دائما هو منهار وعمتي منهارة، هاي مو وضعية، أنا لازم أعرف، تعبت ومليت ما أتحمل بعد، أشوف هو دائما الحسرة بقلبه، ما أقدر لازم أعرف، شو وقت يجي حسين عاد؟ هذا بكيك لو تموتين لو تنجلطين. هسه شوفي، كل ما اطب، هاي صار 20 سنة، كل ما اطب تنوحين وتبكين، تنوحين وتبكين. لما نيجي غايب على ما تحاكم لك يسامحني العاد. هسه تردين. السماح؟ من شوهت وجهه تريدين يسامحك؟ وين صايرة هاي؟ وين صايرة هاي؟ شلون يسامحك وانت شوهت وجهه؟ خليتي مضحكة للاصدقاء، مضحكة لجماعته، مضحكة للرايح والراد، يقولون له المشوه المشوه، مو لو لا لا. ادري يا حجي، انا غير كنت اخاف عليه واريد يطلع احسن الناس، انا ادري قبل متقصده وضربته هيجي. حجي، اللي يريد يطلع احسن الناس، اللي تريد تربي، انا اعرف انت ايش قد قلبك حنين وعلي، واعرف هو طالع من لذة قلبك ووليتك هو، صح اعرفها كلها هاي، بس اللي يربي مو هيك، اللي يربي مو يطق. عمره 5 سنين، عمره 5 سنين تطقينه وتكشخينه، واذا وصخ، اذا يلعب بالشارع، اذا هاي قضيتي وجنستي، والنوبه من جت المدارس تموتينه تموت. غير اريد يدرس. تموتينه يجي كذا تموتينه كتل، ليش؟ ليش؟ ما تقول لي شنو اللي سواه؟ شنو الجريمة اللي سواها من شوهت وجهه؟ وهسه جاية بكل برود اريده يسامحني؟ يسامحك ان شاء الله، يسامحك يسامحك، بس خليه شوية يبرد، يجي يوم وداعتك يجي يوم. شو وقت هذا اليوم يجي؟ مو راح اموت وما جاي. الله كريم، الله كريم، ما نقدر نجبره، انت تعرفين هسه كل ما اباوع له يباوع على وجهه بالمراية، كل ما التفت له يباوع على وجهه بالمراية، ما ناس السالفة صار له 20 سنة. الله كريم، الله كريم. حسين حبيبي، كافي تظل هيجي منهار. حسين كافي عاداني ما اقدر اشوفك هيجي منهار، بس قل لي ايش بيك؟ يعني انا اتوسل بيكم بس انه اريد اعرف شنو اللي صاير وياك، لا تسامح امك واتوسل بيكم كلكم ما حد يقول. فاطمة لا تقولين امك، يعني انت لا تقولين امك فاطمة، هاي مو امي اللي تسوي هيجي بامي، هاي مو ام، هاي مو ام. ليش لا تذكريني بكشي، لا تذكريني فاطمة، شو طلع معها؟ عمي لا قول حسين وقع من قاعد ايش بيك؟ ما ادري. حسوني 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 بابا ايش بيك حسون؟ حسوني حسون انت وخرة مني، وخرة مني، انت وخرة مني، حسون حسون بابا، انت وخرة مني، ما طلع يمه. انت وخرة مني، حسون بابا حسون انت وخرة مني. حسون كافي حسون حسون بس حسون صار حسون بابا حسون حسون طلعت، يلا قوم ارتاح، قوم عوفي، قوم بابا قوم قوم احمد قوم، يلا طلعوا طلعوا انتوا عمي خليه يرتاح، قوم تعال. يلا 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 خليه يرتاح، يلا ارتاح بابا ارتاح. ماكو حسون، ارتاح. نعم. خليه ينام، عوفه عوفه يلا عوفه عوفه طلعوا عوفه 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 خليه يرتاح. لا اله الا الله، عوفه عوفه بابا عوفه. عمي فدوى اروح لك شنو ما تقول؟ والله ما جوزن مني، ما في شغل مني، ما لي شغله بيه. يعني حسين ليش هيجي منهار؟ غير اعرف. ما لي شغل بيه، جوزي مني. يجي يصيح علي. اغري والله ما طلعنا. ابني شبيه ابني سودني كلش. عمي انا اليوم جايتك وريت من عندك شغله، انت مو تقول انه انت بنتي وتحبني، يعني انا اريد تحكي لي قصة حسين ايش فيه، ليش هيك ما يسامح عمتي؟ عمي حسين قصته قصة. اريد افتهم شو يوم يصير يعيط علي ويصيح وما حد يقول لي. شوفي عمتك كانت المرأة الحريصة كلش، هاي. فكانت تربي ولدها بحرص شديد. وهذا حرصها هو العم عليها. كانت عنيفة ويا أطفالها بشدة، تضربهم، تغلط عليهم، تعنفهم، عصبية نار. دائما انصحها يا مرة مو هيك التربية، مو هيك التربية، ما يصير، ما تسمع الكلام. خص حسين شوية من الصغر كان وكيح وحرك ومشعوذ، كانت تدق علي ليل ونهار. إذا طلع للشارع وتوسخت كتلة، إذا ما كل أكلة مو زينة كتلة، تعذبه. آخر شي بنيتي دخل للمدرسة، قامت على الدراسة تموت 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 تموت. فكنت انصحها لا تضربين يا معودة، لا يصير قدر، ذولا اطفال يتأذون، مو هيجي التربية بالسوالف بالتعليم بالمراقبة، ما تسمع مني. اخر ما اجى حسين راسب، اجى راسب، يمكن كان بالاول بالثاني ابتدائي، اجى راسب وخايف لامه. صاحت له من بعيد، ها قال هانا راسب، كان بيدها شفشير شمرته علي، ضربته هاي هنا بوجهه، هسه الاثر ملاحقه. ظل مصدوم الطفل لهذا يوم الله، والعالم تتنمر عليه، المشوه، المدري شني، المحروق، المعور، لهذا، وهو طفل لحد ما كبر ظل حاقد على امه لهذا يوم الله. وهاي السالفة كلها والحقد انزرع بقلبه على امه لحد هسه، وامه تبكي. تصوري من اول ما انضرب لحد هاي اللحظة ما يباوع بوجه امه وما يسلم عليها وما يشوفها بعينه. لذلك امه هم ما جاي تسامح نفسها. هاي القصة كلها يا بنيتي، والله كريم شو تسوي؟ والحل هسه احنا شنو راح نسوي يا حسين؟ هذا الحال يم الله، الحال يم الله لحد ما يرجع العقل. شوف شلون، ما ادري شو تسوي. نروح يمه. روح بنيتي روحي. يا رب عليك يا الله، هدي لي هذا ابني، هدي لي اياه ورجع العقله. يما سامحني فدوة. يما لا تجيني يمي، لا تتقربين، لا تتقربين يمي يما، لا تتقربين يما، لا تتقربين يما، لا تتقربين يما. امك ليش ما تسامحها؟ لك امك هاي، امك سامحها، امك سامحها راح اقتلك. ما سامحها، لو هسه شو يصير؟ ما سامحها، ما سامحها، انتم كلكم مجرمين، كلكم مجرمين، وخروا مني، وخروا مني، كلكم مجرمين، كلكم مجرمين. ما سامحها، ما سامحها، ما سامحها، مجرمة، ما سامحها، حسوني. ما سامحها، مجرمة، ما سامحها. دقيقة، ايش فيك؟ شكو حسوني؟ ايش فيك؟ الحمد لله وشكر. شكو هذا حلم. بس اهدي. شكو. حلم هذا زين. حسوني مو دائما اقول لك يا حبيبي اذكر الله، صلي. شكو ايش فيك؟ ايش فيك حسوني؟ خوفتني. شكو. حمودي. ايش فيك حبيبي؟ بس اريد اقول لك شغله. قول بس اهدي اهدي. انت شو تحس؟ شو حس حسوني؟ يعني بهاي الضربة اللي بوجهك. حسوني حبيبي اذكر الله، بس قول يا الله. انا دائما اقول لك يا حبيبي صلي، او هاي السوالف مو زينة. زين زين، انت مسامح ام حمودي؟ حسوني ايش بيك خويا؟ اموت على امي، شو ما سامحه؟ هذا قدر صار. يعني انت سامحتها على كل شيء؟ سامحتها على كل شيء حسوني، بابا لك هاي امي، شو ما سامحها؟ زين انت شلون تطلع بالشارع وهيجي؟ حبيبي حسوني بس اهدي، اذكر الله، اهدي، ارتاح ارتاح ارتاح. اجيب لك مي؟ هلا نحبكم.